الشاعر أحمد آل حسن يقدم رسالة لعلي عبد الله صالح. يا علي عبد الله صالح، في اليمن أنت الرئيس، وانت لك قصر مشيد، وانت لك أصل وساس، وانت حظك من علوك ما يجي حظك تعيس، تستحق المرجلة يا الحاشدي يا ابو نواس، وانت معدن كالذهب يوم الذهب معدن نفيس، ما يجي مثلك كما الفضة ولا حتى النحاس، وانت بين العرب فارس ويخسى عنك الخسيس، وانت ما انت بشخص عادي، انت ونعم وانت راس، ما جحد كلا جحود يا علي ولا ابن هيس، جعل عمره ما تعدى يا علي يوم النفاس، الكرم والجود والطيبة على جسمك لبيس، والعمامة فوق راسك يا علي أجمل لباس، جيت بقايس لباسك ودي أمتر وقيس، وثر ثوبك قد أخذ بين العرب أكبر مقاس، في الشعر يا أهل الشعر لا ما يجالسني جليس، والشعر لا منه جاني كالنبي كهرب وماس، نادر الشعر وبيوته في فنا صدري حبيس، والشعر ما عاد له في داخلي صبر ولا أي احتباس، أبني بيوت القصيدة واهدم جدار الكنيس، واعترف بالله وحده دون صلبان وكناس، والله ان قلبي على شوفة رجال في اليمن دايم ونيس، لو ما خذينا في اليمن غير المحبة والأخوة والوناس، القبايل في اليمن كل موت لا حمي الوطيس، والقبايل في اليمن وقت الملاقى شد باس، والقبايل في اليمن وقت الملاقى شد باس، منهم أهل الدين وأهل الخير والقرني أويس، والكرم فيهم جبلة صار من كثر المراس، وانت يا الحزب المعارض لك نصيحة، تعوذ من بليس، تعوذ من بليس، لا يغرك أي كلام ولا تصدق في حياتك أي ناس، الحروب الضارية فيها المخاطر والمنايا والدويس، وارض ربي حولتها في ثواني من بعد خضره يباس، ما نسى شعب الكويت اللي حصل يوم الخميس، ولا نفع شارون من دعوى العجايز حزب شاس، واليمن له منتخب، واليمن له منتخب سوى الهوايل ثم ليس يلعب إلا ضد من لعبه جماهير وملايين وحماس، لا تعاندني وتحرجني بسؤالك يا معاند يا بئيس، وانت قلت ان منتخبهم ما خذ بطولة خرج مشى الكاس، أكبر بطولة حصدها وحد الدولة وكم ضحى بتيس، منتخبهم جيش مايو تاج راسك يا مشجع قازياس، في جهنم قوة الله واصوات الأفاعي والحسيس، وفي جنان الخلد عينك يا ابو أحمد ما يغطيها النعاس، ويا علي عبد الله صالح في اليمن أنت الرئيس، وانت لك قصر مشيد وانت لك أصل وساس، وانت لك قصر مشيد وانت لك أصل وساس، وانت لك قصر مشيد وانت لك أصل وساس، وانت لك قصر